من على حبيبك خير الخلق كلهم الحمد لله منشئ الكون هذا منكم ما صلاة على المختار من قدام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث लगता है चलो बहुत बड़ा जबरदस्त ये राज बना दिया